السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة. تمام شباب، بس حاب اقول لكم شغله بهذا الفيديو. الشغلة هي من حصل على المركز الثاني في تقليد الحاج باسم الكربلائي. طبعا احنا كلنا نعرف الحاج باسم الكربلائي، ردات وقديم من التسعينات، بس اكو هواي من الرواديد، طبعا العمر، انا اقصد على العمر، هواي فئات قلد باسم الكربلائي رجال، بس انا اقصد لكم مثلا على الشباب بعدهم قدوا اكبر شوية. اول واحد اللي حصل على المركز الاول بتقليد الحاج باسم الكربلائي هو محمد باقر العلوي، السيد محمد باقر العلوي، هذا هو السيد. اما عن المرتبة الثانية في تقليد الحاج باسم الكربلائي، وموهبة جميلة جدا وعجبت بها وعجبت الناس كلها مو بس انا، هو الرادود الملا محمد الهلالي صديقي. هاي صورته، قناته على اليوتيوب، هو قاعد يحمل او العفو او يقرأ معظم قصائده الحاج باسم الكربلاء، وصوته روعة جدا. اتمنى تشتركون بقناته، قناته اسمها محمد الهلالي، وهذا رابط قناته اسفل الوصف. ان شاء الله عجبكم المقطع، واذا عجبكم لا تنسوا الضغط على ال like وال subscribe. الى اللقاء.